السلام عليكم. ديديكاس اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. قرا وزيد قرا. المهم كما قريتو في العنوان، في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا فيه لا بروميير بارتي ديال لا بيولوجي سيلولار. هذه هي اول حاجه غادي تبداو بها في الموديل ديال لا بيولوجي سيلولار. مي المشكل اللي كيلقاو بزاف ديال الطلبه هو كيلقى المشكل اللغوي ماشي في الفهم، يعني كيفاش انه يترجم الافكار ديالو اللي فاهم اللغه الفرنسيه، وكاين اللي كيكون عنده مشكل في الفهم فما تيفهم والو من عند البروف بحكم الذوق في اللغه الفرنسيه، لان نظام الدراسه في الجامعات المغربيه باللغه الفرنسيه، فبزاف تيكون خدا الباك بالعربيه وتيجي كيتحول كيقرا باللغه الفرنسيه، فتيلقى الامور يعني ما غاديش نقولوا صعيبه ومي كيخصو الوقت باش يتاقلم. المهم غادي نخدموا ان شاء الله في الصيف، انا غادي نخدم في الصيف باش يكونوا واجدين الفيديوهات للدراري من غادي ندخلوا من الموسم الدراسي الجامعي القادم. فغادي نخدم ان شاء الله كاع لي موديل ديال اس 1 ندير لي في جديد على الاقل باش نخدم جزء مهم منهم، باش على الاقل ملي تبداو ما تلقاو الصعوبه كبيره وتاقلموا دغيا. المهم نبداو. اول حاجه في البيولوجي سيلولار خاصك تعرف شنو هي الخليه. شنو هي الخليه؟ هذا من بعد كتطرق للانواع ديال الخليه، وكل نوع عنده مميزات كتميزه على نوع اخر، ولكن اول حاجه خاصك تعرف شنو هي الخليه، يعني لا سيلول. هذا الرمز هذا سي 11 يعني سيلول. La cellule est l'unité fonctionnelle vivante isolée de son environnement par une membrane plasmique. يعني الخلية هي واحد الوحدة unité fonctionnelle، واحد الوحدة وظيفية حية. ركز مزيان على vivante يعني حية. isolée de son environnement par une membrane plasmique، يعني أول حاجة كتكون من الخلية عرفناها دابا هي لا membrane plasmique، باللغة العربية هي الغشاء السيتوبلازمي. أي خلية كما كان نوعها عندها غشاء سيتوبلازمي. هذا الغشاء السيتوبلازمي كيعزلها على الوسط اللي كيعيش فيه، على الوسط اللي كتعيش فيه. وغادي نشوفوا ان شاء الله من غادي نتقدموا الكور ديال البيولوجي سيلولار، غادي نشوفوا يعني شنو هو الدور ديال لا ممبران بلازميك بالنسبه لا سيلول. مي دابا غادي نركزوا على لا سيلول. قلنا لا سيلول اي لونيتي فونكسيونيل فيفونت، يعني الوحده البنيويه، الوحده الوظيفيه الحيه. ايزولي دو سون انفيرونمون، معزوله عن وسطها بواحد لا ممبران بلازميك. Cette notion dérive, كملوا هنا. Cette notion dérive de la théorie cellulaire émise pour la première fois par Schleiden et Schwann en 1833. يعني هاد لا نوسيون هادي تقالت امتى؟ تقالت 1833. شكون اللي جابها؟ جابوها جوج علماء، شليدن اي شوان. La théorie cellulaire se base sur plusieurs observations. يعني عفوا هاد لا تيوري سيلولير تبازات على 5 ديال الحوايج. اول حاجه tous les êtres vivants sont constitués d'une ou plusieurs cellules. اي كائن حي، هذه ضروري تكون عارفها، اي كائن حي على وجه الكره الارضيه كيتكون من خلايا. الاختلاف الوحيد واش كيتكون من خليه واحده ولا من بزاف ديال الخلايا. ما كايناش شي حاجه حيه على وجه الارض ما فيهاش خلايا. الا ما كانوش خلايا راه ما كتعتبرش كاع كائن حي. ولكن الاختلاف الوحيد واش كيتكون من خليه ولا بزاف ديال الخلايا. الا كيتكون من خليه واحده غيتسمى ان اورغانيزم يونيسيلولار، وحدي الخليه. ولا كان كيتكون من بزاف ديال الخلايا كيتسمى ان اورغانيزم بلوريسيلولار، متعدد الخلايا. ندوزو للحاجه الثانيه اللي جات بها هاد لا تيوري. toute cellule provient d'un autre cellule par division cellulaire. اي خليه الاصل ديالها خليه اخرى، وهاد الخلايا اي خليه الاصل ديالها خليه اخرى. ما كايناش شي خليه غير جات وتحطات، الاصل ديالها هما انقسامات خلويه. خليه دارت واحد الانقسام خلوي وعطاتنا بزاف ديال الخلايا. ملي غادي ندوزو ان شاء الله غنتعمقوا في الدرس غادي نشوفوا الانواع ديال الانقسامات الخلويه ولا لي ديفيزيون سيلولار، سواء الميتوز ولا الميوز، وغادي نتقدموا ان شاء الله في الكور وغادي توضح الامور اكثر. La cellule est une entité autonome capable de réaliser un certain nombre de fonctions nécessaires et suffisant à sa vie. يعني الخلية هي واحد الكيان un entité autonome، يعني مستقل قادر capable de réaliser un certain nombre de fonctions، قادر على تحقيق العديد من الوظائف nécessaires et suffisant à sa vie، يعني ضرورية لحياتها. يعني الخلية هي واحد الكيان مستقل اوتونوم كابابل، قادر على القيام بمجموعة من الوظائف الضرورية والكافية لحياتها. بحالاش هاد الوظائف اللي كتقوم بهم الخلية؟ نعطيك مثلا الميتابوليزم والكاتابوليزم. غادي نخدموا ان شاء الله تيدي من وراء هذا الفيديو
ولا تنكملوا لا سيلول بروكاريوت على سيلول اوكاريوت ونديروا لا سيلول فيجيتال الى سيلول انيمال، وغادي نخدموا واحد كيتي وغادي نركزوا فيه على هاد لي فونكسيون اللي كتقوم بهم لا سيلول بحال الميتابوليزم اي لو كاتا اي لانابوليزم، باردون ماشي الكاتابوليزم، الميتابوليزم اي لانابوليزم. غادي نشوفوا شنو كيعني كل واحد فيهم. مهم الحاجه الوحيده اللي خاصنا نستافدوا من هاد التروازيام اوبسيرفاسيون بلي راه الخليه هي واحد الكيان مستقل قادر على القيام بمجموعه من الوظائف الضروريه والكافيه لحياتها. مثلا هاد الوظائف الميتابوليزم والكاتابوليزم. Il est possible par exemple de cultiver des cellules in vitro et leur apporte des nutriments et en leur apportant les nutriments et le milieu convenable. يعني يمكن لينا اننا نشدوا واحد الخليه نعزلوها على الوسط اللي كيعيش فيها ونزرعوها. كنزرعوها وكتسموا دي سيلول ان فيترو، كنعزلوهم بواحد البلاصه كتسمى، نسيت على الاسم ديالها باللغه الفرنسيه، كتسمى باللغه العربيه عالق. هذوك العوالق كنديروا فيهم لي سيلول، ممكن هاد لي سيلول هادو يعيشوا بشرط واحد، الى اون لور ابورطون لي نوتريمون يعني الاغذيه الى ميليو كونفونابل، هو الوسط الملائم لعيش هاد الخلايا. وهذه فقره غادي نقراوها هاد العام في البروغرام ديال لا بيولوجي سيلولار، كتسمى لا كولتور سيلولار وكتحط في ليكزام وكيركزوا عليها. ثانيا دابا النقطه الرابعه وغادي نديروا واحد الملخص لهذا الشيء كامل، que la cellule est l'unité structurale et l'unité fonctionnelle de l'unité, et la cellule est l'unité structurale et l'unité fonctionnelle et l'unité de production. يعني هي الوحدة البنيوية والوظيفية والإنتاجية. Fondamentalement on distingue deux catégories de cellules, les cellules prokaryotes et les cellules eucaryotes. يعني شوفوا هذا الملخص الا بغينا نلخصوا داكشي اللي داز قبل من هذوك لي زوبسيرفاسيون، غادي نقولوا باللي الخليه هي الوحده البنيويه والوظيفيه والانتاجيه. وغادي نزيدوا واحد الكلمه دو توت اتر فيفون سور لا تير، يعني اي كائن حي في الكره الارضيه عنده خليه. الدور ديال الخليه بالنسبه لذاك الجسم ولا بالنسبه لذاك الكائن هي وحده بنيويه ووظيفيه وبرودكسيوز، يعني كما كنقولوا تكاثريه، كتكاثر، هي المسؤوله عن التكاثر. فمثلا ملي كتكون شي خليه مثلا شي ان اورغانيزم اون سيلولار كتكون عنده خليه واحده كدير مثلا لا سيسيباريتي، كدير لا سيسيباريتي ولا سيسيباريتي هو نوع من لا ريبرودكسيون اسيكسيي، يعني التوالد اللاجنسي، يعني لونيتي ستركتورال اي لونيتي فونكسيونيل اي لونيتي ريبرودكسيف، التكاثريه ولا عنكم تسميوها التوالديه. نكملوا فوندامونطالمون ان ديستينغ دو كاتيجوري دو سيلول لي بروكاريوت اي لي زوكاريوت. كاينين جوج انواع ديال الخلايا، لي بروكاريوت اي لي زوكاريوت. في هذا الفيديو غادي نخدموهم بجوج، ولكن غادي نركزوا على لي بروكاريوت، والفيديو القادم اللي غادي نخدموا فيه لي زوكاريوت غادي نخدموا فيه لا سيلول انيمال ولا سيلول فيجيتال. هما الانواع ديال لا سيلول اوكاريوت. لا سيلول اوكاريوت كاينين فيها جوج انواع، هما لا سيلول انيمال ولا سيلول فيجيتال، الخليه الحيوانيه والخليه النباتيه. نخدموا دابا لا سيلول بروكاريوت. لا سيلول بروكاريوت فيها انواع بحال مثلا لي باكتيري ولا لي زالك بلو، الطحالب الزرقاء. نبداو سون دو بوتي طاي لو بلي سوفون دو ديامتر 2 ميكرومتر دو ديامتر، يعني هما الصغار حجما مقارنه بليزوكاريوت، تقريبا 2 ميكرومتر ديال لي ديامتر. هادو ملحوظات ضروري تكتبهم، ضروري كيتحط في الامتحان، ما يمكنش الامتحان يتحط وما تحطش فيه هادشي. اي مونطر اون ستركتور انترن بلوتو سامبل، والبنيه الداخليه ديال هاد لي سيلول يعني سامبل. نكملوا بسيطه، يعني ما كاينش شي تعقيدات كثار مقارنه بليزوكاريوت، حيت غادي نشوفوا فيهم كما قلت جوج انواع لا سيلول انيمال ولا سيلول فيجيتال. نكملوا. لا سيلول بروكاريوت اي ليميتي باغ اون ممبران بلازميك، كما قلت لكم ما كايناش شي خليه على وجه الارض ما فيهاش اون ممبران بلازميك او ما يسمى بالغشاء السيتوبلازمي. سيت ممبران بلو دوبلي، يمكن ليها تكون دوبلي، يعني تكون واحد لا ممبران بلازميك وتكون فوق منها اون اوتر ممبران بلازميك، ولا كنسميوها à l'extérieur par une paroi résistante، واحد الجدار هيكلي. بحال مثلا الخليه النباتيه عندها لا ممبران بلازميك لداخل، وفوق من لا ممبران بلازميك كاين واحد الباروا ريزيستانس ولا كيتسمى ان باروا بيكتو سيلولوزيك، وما يسمى بالجدار الهيكلي. هنا اون باروا ريزيستانت يعني جدار هيكلي. يجو ان رول دو باريير supplémentaire contre les forces extérieures،
يعني كيلعب الدور ديال واحد الحاجز اضافي. علاش قلنا حاجز اضافي؟ حتى كاين لا ممبران بلازميك وكاين فوق منه هاد لا باروا ريزيستانس، يعني كتلعب واحد الدور ديال واحد لا باريير سوبلومونتير اضافيه كونتر لي فورس اكستيريور، يعني ضد القوى الخارجيه. يعني خلاصه القول كتحمي لينا الخليه، يعني واحد حمايه اضافيه للخليه. نكملوا. Il empêche également la cellule d'éclater sous la pression osmotique نكملوا. dans un environnement hypotonique. يعني شنو هو لوسموس؟ لوسموس غادي نقراوهم ملي غادي ندخلوا للفقره ديال لا ممبران بلازميك. واحد النصيحه، نقدروا دابا ملي تبدا تقرا هادشي يقدر يجيك غريب، يقدر يجيك، ولكن غير صبر وكمل، راه من بعد غادي توضح لك الامور، غيبقى يجيك هادشي ساهل. قال لك كتمنع لينا الخليه اي لومبيج لا سيلول دو ديكلاتي دون ان ميليو هيبوتونيك. شنو كتعني ميليو هيبوتونيك؟ اول حاجه كاينين جوج انواع ديال الميليو في البيولوجي، كاين الميليو هيبوتونيك وكاين الميليو هيبرتونيك. الميليو هيبوتونيك هو الاقل تركيزا، وكاين الميليو هيبرتونيك هو الاكثر تركيزا. فمثلا الخليه كانت في واحد الوسط اللي فيه الماء، وداك الوسط اللي فيه الماء كيكون التركيز ديالو قليل، والخليه الوسط ديالها التركيز ديالها كثير. اش كنعرفوا حنا على الاوسموز؟ يعني الماء بالنسبه للماء هذه كتسمى بظاهره الاوسموز. الماء كينتقل من الوسط الاكثر تركيزا للوسط الاقل تركيزا، يعني دو ليبرتونيك فيغ ليبوتونيك، يعني من الاكثر تركيزا الاقل تركيزا. ولكن شنو هو الدور ديال هاد؟ يعني ملي كيمشي الماء من الاقل تركيزا للاكثر تركيزا لداخل الخليه كيكثر الماء في الخليه، ولكن حتى عندها هذاك لا باغوا ريزيستونت ما كتنفجرش. ما كتنفجرش، كتسمى باللغه العربيه صدمه اوسموزيه. يعني ملي كيكثر الماء في الخليه غتنفجر، حتى قلنا الماء كيمشي من الوسط الاكثر تركيزا الاكثر تركيزا الى الاقل تركيزا، ولكن حتى عندها هذيك لا باغوا ريزيستونس كتمنع من الانفجار. يعني كتنظم هذيك لا باغوا ريزيستونس، كتنظم لينا يعني النسبه ديال الماء في الخليه باش الخليه ما تنفجرش. نكملوا. لا سيلول بروكاريوت n'ont pas de cloisonnement cytoplasmique. Il contient un compartiment cytoplasmique unique, souvent diffus et granulaire du ribosome. يعني هذاك ان كلوازمون سيتوبلازميك، يعني حلا اش قلنا سيتوبلازميك، لو سيتوبلازم هو هذاك لو كونتوني انترن ديال لا سيلول، هو داكشي اللي كاين لداخل في الخليه. يعني هذوك لي زورغانيك سيلولير، العضيات الخلويه، بزاف ديال المكونات ديال الخليه. ولكن بالنسبه للسيلول بروكاريوت هذاك لو كونتوني انترن سيتوبلازميك كما قلنا تري سامبل، ماشي اكثر تعقيدا. ما كاينش عندنا لي زورغانيك سيلولير كثار، ما كاينش بزاف ديال الحوايج. مثلا بالنسبه لي زورغانيك سيلولير اللي كاين مثلا كلوروبلاست عند الخليه النباتيه باش كدير عمليه التركيب الضوئي. كاين مثلا الميتوكوندري اللي كلشي عارفها، كلشي قراها في الباك، يعني اللي كاين عندك كاين عند الخليه النباتيه ولكن عدد قليل، ولكن كاين اكثر عند الخليه الحيوانيه باش كنديروا يعني انتاج يعني هذه الماده العضويه وانتاج الطاقه. يعني كلشي عارف هادشي بالنسبه للسيلول بروكاريوت. ما كايناش عندها داك لو كلوازمون سيتوبلازميك، ما كاينش حيت ما كاينش عندي بزاف ديال الحوايج، حيت هذاك لو سيتوبلازم يعني تري سامبل. Il contient un compartiment cytoplasmique unique, souvent diffus et granulaire. علاش قلنا granulaire؟ كاينين لي ريبوزوم. اي حاجه تسمعها granulaire وسط الخليه عرف راه كاينين لي ريبوزوم. نكملوا. لا سيلول بروكاريوت ne possède pas de noyau. وهنا فين كيوقعوا الكوارث. بزاف كيسمع بلي لا سيلول بروكاريوت ne possède pas de noyau، اش تيقول صافي راه الخليه كيفرق ما بين الخليه ما بين لا سيلول بروكاريوت ولا سيلول اوكاريوت بهذه. تيقول لك لا سيلول بروكاريوت ما فيهاش نوايو، ولا سيلول اوكاريوت ال بوسيد ان فيريتابل نوايو، يعني عندها نوايو، ولا سيلول بروكاريوت ما عندهاش. راه ما عندهاش، ولكن لا ديك لا ماتيير جينيتال راه كاينه، ماتيير جينيتيك راه كاينه. هنا فين كاين الفرق، هنا فين كيوقع الخلط. ملي كتسمع نو بوسيد با دو نوايو راه ما كيعنيش باللي راه ما كاينش هذاك لا ماتيير جينيتيك، راه كاينه. l'ADN un seul chromosome est circulaire ou linéaire. يعني راه كاين عندنا l'ADN ولكن ما كاينش النوايو، كاين لو ماتيير جينيتيك ولكن ما كاينش النوايو. l'ADN un seul chromosome على حسب واحد الصبغي واحد est circulaire ou linéaire، ممكن يكون دائري ولا بشكل مستقيم. la transcription et la traduction يعني مضاعفة وترجمة l'ADN se fait directement dans le cytoplasme، كدير في le cytoplasme.
لا سبستانس فوندامونتال دو سيتوبلازم اي ابلي لو سيتوزول. هذه عند كلشي ماشي غير البروكاريوت، كلشي عندها هذيك لا سبستانس فوندامونتال. هي واحد الماده اللي كتكون في السيتوبلازم. قلت لك السيتوبلازم هو هذاك لو كونتوني انترن ديال لا سيلول. اللي واحد لا سبستانس كتكون سميتها السيتوزول كي هي ريجيد سي لي بروكاريوت. وبالنسبه للبروكاريوت الي ريجيد. نكملوا يعني صلبه. لي بروكاريوت نو بوسيد ني اورغانيت ني سيتوسكوليت. يعني مكاينينش هذوك لي زورغانيت لي سيتوسكوليت. لي زورغانيت عطيتكم امثله بحال الكلوروبلاست والميتوكوندري. قلنا الكلوروبلاست بالنسبه للخليه النباتيه تنديروا عمليه التركيب الضوئي باش يمكن ننتجوا الماده العضويه باش تقدر الخليه النباتيه تعيش. وبالنسبه للخليه الحيوانيه لو جونغ ديال لي زورغانيت اللي كاينين كان عندنا الميتوكوندري. وكلشي عارف بلي راه تيدير الماده العضويه لانتاج الطاقه. نكملوا. لا ريبرودكسيون يعني النوع لا سيسيباريتي. هذا كتسمى ريبرودكسيون اسيكسويل. لا سيسيباريتي هي الانقسام، هي نقدروا نقولوا لا فيسيون بينير او الانقسام الثنائي. كتكون عندنا خليه وكتنقسم كتعطينا جوج خلايا. هذوك جوج خلايا كل واحده فيهم كتنقسم وكتعطينا جوج وغادا. لا موبيليتي يمكن يكونوا نون موبيل ولا حتى كانوا موبيل غيكونوا افيك اون فلاجيل دي بروتيين. فلاجيل باللغه العربيه كيتسمى الصوت. لي سيلول اوكاريوت. دابا بالنسبه لي زوكاريوت غنعطيكم واحد ليدي جينيرال. عاد من بعد في الفيديو اللي جاي غادي نركزوا عليها اكثر حتى هي ماشي مهم غادي حتى هي اللي مهمه. بالنسبه لي بروكاريوت نقولوا عليهم هادشي صافي حتى غادي مازال غادي نقراوهم في الموديولات اللي جايين على حسب غادي نقراوها واقيلا في اسكات. في اسكات غادي نقراوها في لا ميكروبيولوجي. ولكن لي زوكاريوت هما اللي غادي نركزوا عليهم اكثر. غادي نقراو لو نوايو، غادي نشوفوا الميتابوليزم اللي فيه لانابوليزم اي لو كاتابوليزم. غادي نقراو مثلا على لا ممبران بلازميك. غادي نركزوا اكثر في هذا الموديول على لي زوكاريوت. environ 20 micromètres de diamètre, donc il est plus grand que la cellule prokaryote. Pour beaucoup d'entre elles présentent par des protistes. ماشي بروتي، لي بروتيست غير غلط. لي بروتيست هما الاوليات. بحال شنو هما الاوليه؟ هما دوك الكائنات اللي كانوا على وجه، هما اول كائنات كانوا على وجه الكره الارضيه. نعطيك امثله وقلب عليهم في جوجل. مثلا لي بروتيست اللي كاينين مثلا الاميبا باللغه العربيه. كاينين عندنا لي بروتوزوير اكسيتيرا. غادي نقراوهم غادي تقراوهم في لا بيولوجي انيمال اون اس 2. اي لي سيلول دي شامبينيون الخلايا الفطريات. اي لي بلونت يعني النباتات. اي دي زانيمو قلنا لا سيلول انيمال فيجيتال هما انواع ديال لا سيلول اوكاريوت. سون جينيرالمون دو بلو غران تاي. هادشي علاش حيت عندهم 20 ميكرومتر دو ديامتر يعني اكثر من لي بروكاريوت. Elle possède un véritable noyau bordé d'une membrane et qu'il contient plusieurs chromosomes. يعني عندهم واحد لو فيريتابل نوايو، يعني كاينه واحد لا ممبران نوكلييك يعني هي لا نسميوها غشاء نووي اللي كيحيط لينا بهذوك لو ماتيير جينيتيك اللي كاين في لو نوايو. il contient plusieurs chromosomes يعني كاينين بزاف ديال لي كروموزوم. شوفوا لي زوكاريوت possèdent des membranes internes et en y délimitant les organettes cellulaires. يعني كاينين دي ممبران كل اورغانيت عنده واحد لا ممبران كتحيط به. بحال مثلا الميتوكوندري كنلقاو اون ممبران اكستيريور اي اون ممبران اكسترن اي اون ممبران انترن. يعني كل اورغانيت عنده اون ممبران اللي كديليميتي داك لو كونتوني انترن ديالو. هادشي كان في هذا الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نتوما اللي كتفرجوا فيا تابوناو وديروا جيم، وانتوما باغيين تفرجوا عفابو واه ماشي معقول.